السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زكريا بيشا. في هذا الفيديو غادي نكملو الكور ديال لاغيتميتيك دون زد، وبالضبط حنا وصلنا لكلاس ديكيفالونس ولا لونسومبل زد كوسيونتي باغ ان زد. كما غتعرفوا في الاول كنا تنخدمو بلاغيتميتيك اليمونتير، يعني كنا تنخدمو بهذا ديفيز هذا اتسيتيرا. شويه ولينا كنخدمو بالكونغريونس ولا الموافقه بالترتيب، اللي ولينا كنهتمو بالبواقي ديال القسم الاوكليديه ديال الاعداد اللي كاينه في زد. اوكي، دابا غنزيدو نطورو هاد القضيه اكثر بالمعرفه ديالنا لونسومبل زد كوسيونتي باغ ان زد. الوغ نبداو نشوفو. اذا هاد لونسومبل كيتنوض بهاد الشكل هذا، يعني زد كوسيونتي باغ ان زد. شنو هو هاد لونسومبل؟ شنو هي هاد المجموعه؟ سي سامبل، ما تخلعوش. هادي كتكون من دي كلاس دو زيرو، كلاس دو ان واحد، كلاس ديال جوج، حتى كلاس ديال ان موان زان. كيفاش هاد لي كلاس؟ غادي نقولك بالمثال يتضح المقال. يعني غنعطيكم مثال. بعد هادي اش كتعني؟ اننا كنشدو لونسومبل زد ياك، وكنقسموه، كنديرو له تقسيمات، كنكلاسيو لي نومبر اللي فيه على حساب الباقي ديال القسمه الاوكليديه ديالهم على ان. صافي مزيان. بحال دابا هادي كتعني ان الباقي ديال القسمه الاوكليديه ديال ديك الاعداد، اذا كان شي عدد مثلا اكس كيسوى هو الكلاس ديالو هي الكلاس ديال زيرو، هادشي كيعني ان اكس كيسوى زيرو موديلو ان سامبلومون. الا كان الكلاس ديالو واحد كيكون كلا ان موديلو ان اتسيتيرا. بلاتي غنعطيكم مثال. مثلا ناخدو لونسومبل زد مقسمة على دو زد. هادي فيها غير دو كلاس. دابا في نظركم الاعداد اللي كاينه في زد كلها يا اما غتكون قابله للقسم على جوج او لا ما غتكونش، يا اما تكون زوجيه او فرديه، يا اما يكون الباقي ديال القسمه الاوكليديه ديالها على جوج، يا اما زيرو يا اما واحد، لا ثالث لهما. صافي. دونك غيكونوا دو كلاس، غيكون كلاس ديال زيرو كلاس ديال واحد. مثلا اسيدي غادي ناخدو مثلا العدد سبعة واش يقبل القسمة على جوج؟ لا، يعني سبعة راه هو جوج في ثلاثة زائد واحد ياك، يعني سبعة راه هو واحد موديلو دو، يعني ان الكلاس ديال سبعة شنو هي؟ الكلاس ديال سبعة هي كلاس ديال واحد. يعني بحال تقولوا هاد الترميز ديال كلاس ديال واحد، يعني كاع كتجمع بزاف ديال الاعداد. راه هادي راه ماشي عدد واحد، ماشي اليمون واحد، هو اليمون واحد من هاد لونسومبل، ولكن بحال كيتسمى ان غوبريزونطون ديال بزاف ديال الاعداد. هذا ممثل ديال كاع الاعداد اللي باقي ديال القسمه الاوكليديه ديالهم على جوج هو واحد. فمثلا انت حتى تسعد مثلا ايكالا كلاس ديال ايكالا كلاس ديال 11 ايكالا كلاس ديال 13، هادو كلهم هاد الاعداد كلاس ديالهم كتسوى الكلاس ديال واحد، ولكن واحد هو الممثل ديالهم، هو باش نقولوا هو اللي كيغوبريزونطيهم، هو النائب ديالهم. فهمتوا كيفاش؟ دونك بحال تقولوا هذيك نسميو هادي الكلاس، لا كلاس دو ان. صافي. يعني كاع الاعداد اللي كيسواو اللي الباقي ديال القسم الاوكليدي ديالهم على جوج هو واحد. طبعا هاد الكلاس عندها علاقه بنتا فين خدام. حنا خدامين في زد كوسيونتي باغ دو زد، يعني خدامين في هاد لونسومبل هذا. راه الكلاس ديال واحد هما اللي الباقي ديال القسم الاوكليدي ديالهم على جوج هي واحد. ولكن اللي قلت لك زد كوسيونتي باغ ان زد بحال هنا، راه كيعني ان العدد ديال الباقي ديال القسم الاوكليدي ديالهم على ان هو واحد. اوكي. نزيدو مثلا الاعداد الزوجيه، مثلا ربعة راه هو جوج في جوج زائد زيرو، يعني راه
4 يسوى 0 موديلو 2. يعني أن الكلاس ديال 4 شنو هي كلاس ديال 0. ومثلا الكلاس ديال 8 هي كلاس ديال 0، وكلاس ديال 10 والكلاس ديال 12 وكاع الأعداد، الكلاس ديال 40 كاع الأعداد اللي هما ديفيزيبل باغ 2 راه الباقي ديال القسمة الأقليدية ديالهم هو على جوج هو 0. هما كاملين الكلاس ديالهم هي كلاس 0. صافي بحال تقولو دونك في زد كوسونتي نعاود نكتبها في زد كوسونتي باغ 2 زد كاينين جوج ديال لي كلاس، كاين 0 وكاين 1. لاحظوا انه ما كاينش جوج، كاينش كلاس 2 لان ما كاينش شي عدد الباقي ديال القسم الأقليدي ديالو لا جوج هو جوج، ما كايناش، لانه الشرط ديال الباقي خصو يكون اصغر من المقسوم عليه. لو ريست doit être inférieur strictement الكوسيون ياك. دونك ما كاينش كلاس 2 حد داكشي باش هنايا شوفوا معايا داكشي باش هنا حبست حد ان موان زان، انا حبست حد 2 موان زان اللي هي 1. صافي دونك هادشي علاش مزيان. دونك مثلا زد كوسونتي باغ 3 زد غتكون فيها كلاس 0، يعني العدد ديال الباقي ديال القسمة الأقليدية ديالهم 3 هو 0، واللي الباقي ديالهم هو 1 وكاين حتى جوج، ولكن 3 لا، لأن ميمكنش الباقي يكون 3 وحنا قاسمين على 3 أصلا، لأن الباقي تيكون أصغر من المقسوم عليه. نزيد نوضح لكم كتر باش هكا نطرقو مع هاد المسائل مزيان. زد كوسيونتي باغ 4 زد سي كاينه فيها كلاس 0 كلاس 1 كلاس 2 كلاس ديال 3 هادو هما البواقي. دونك نوليو نشوفو دونك ملي كنقولو كلاس 1 دابا بلاتي نزيد نوضح لك. ناخد وحده من هادوك اولا ناخد ان اون جينيرال، ناخد ان بصفه عامه، كنقول مال الدخيل نعاودو نعطيو واحد تعبير اخر لي كلاس. شوفوا معايا زد كوسيونتي باغ ان زد كما تنقولو هي هاد لي زيليمون 0 بار 1 بار 2 بار حتى ان موان 1 بار، هادو هما لي كلاس اللي كاينين زد كوسيونتي باغ ان زد. واحد الاكس فوالا سي اكس كاين في زد كوسونتي باغ ان زد، الوغ اكس غيكون اون كلاس صافي، حيت لي زيليمون اللي كاينين في زد كوسونتي باغ ان زد راه سي اون كلاس مزيان. الوغ هادشي كاين انه غيكون واحد من هاد لي زيليمون صافي، يعني نقولو كلاس دو اكس، كلاس دو اكس مثلا دونك نقولو مثلا ان واحد العدد فوالا الا كان واحد العدد كلاس ديالو هي كلاس ديال اكس، فهادشي اش كاين؟ هادشي كايني ان الباقي ديال القسمة الأقليدية ديال على ان هو اكس صافي، يعني تيكالا اكس موديلو ان صافي. الاول ما ندير بحال قبيله كلاس دو بحال دابا مثلا كلاس دو مثلا ناخدو راه كاينه في زد كوسونتي باغ ان زد. الا كان عندنا واحد كلاس ديالو هي كلاس ديال هي كلاس دو تو سامبلومون هادشي كيعني ان هي موديلو ان صافي. وهادشي كيعني بلاتي هادشي كيعني ان هي اكس اولا il existe واحد الكا تلكو il existe واحد الكا يوجد واحد الكا من زد تلكو هي اكس زائد كاف ان سامبلومون. كذلك هنا لو il existe واحد الكا من زد تلكو هي واحد زائد كا ان بكل بساطة.
دونك نرجعو هنايا البي دي اف اللي هو خديتو من كور ديال مفيد. كما كتشوفو هنا عندي المهم عطاونا تعريف ديال الكلاس ديكيفالونس. فانا الكلاس ديال ا مثلا هما لي زيكس اللي كاينين بزاف تيل كو اكس سي ايكال ا موديل واحد، هادشي يعني لي زيليمون اللي كيتكتبو على شكل ا بلس كا ان افيك كا من زد. صافي هنا كاين دي زيكزومبل تقدروا تشوفوهم. فمثلا الا كان ان ايكال ا 2 كلاس زيرو هما الاعداد اللي كيتكتبو زيرو موديلو 2 اللي هما كيتكتبو على شكل 2 كا افيك كا من زد، يعني اعداد اللي هما ديفيزيبل باغ 2، اعداد الزوجيه. و 1 الكلاس ديال 1 هما لي زيكس ابارتونون ا زد تيل كو اكس est égal à 1 موديلو 2، يعني الاعداد اللي كتكتبو على شكل 2 كا بلس 1 افيك كا من زد. on voit bien que هاد الكلاس زيرو فوالا هادشي قلتها مزيان. زيد واحد القضيه، شوفوا معايا هنا مزيان باش ناخذ هذيك هنا. لاحظوا ان زد راه هي اليونيون ديال كلاس زيرو كلاس دو 1 في هاد لوكا. يعني عندنا كلاس زيرو كلاس دو 1 درنا لهم لينيون اعداد الزوجيه والفرديه غيعطيونا زد كامله، فهمت؟ كذلك الا كنا خدامين في ان ايكال 3 فالكلاس ديال زيرو وكلاس ديال 1 وكلاس ديال 2 جمعناهم كامل درنا لهم اتحاد لينيون وعطيونا زد كلها. نفس القضيه مزيان. بالنسبه لديك ابليكاسيون قالوا لكم تحددوا فوالا ديتيرميني لا كلاس ديكيفالونس موديلو 12 كلاس ديكيفالونس موديلو 12 يعني ترديد 12 او الاعداد اللي ديكيفالونس موديلو 12 باش كنديرو هذا 116 واش تحددوا لا كلاس ديكيفالونس ديالو موديلو 12 واش هي كلاس دو 0 ولا كلاس دو 1 حتى الكلاس ديال 11 كاين 12 ديال لي كلاس من 0 حتى 11. 116 باش تعرفوا سامبلومون ديروا القسم الاقليدي ديال 116 على 12 والباقي راه هو الكلاس، الباقي هو الكلاس صافي سامبل. دونك نفس القضيه بالنسبه للاعداد الاخرى. نشوفوا هذه بروبوزيسيون. عندك سيدي اذا كان عندنا ان انونسي ناتيغ نون نول اكس من زد اكس اكس بار هي النوطاسيون ديال الكلاس ديكيفالونس دو اكس موديلو 1 صافي متفقين. ديجا قلت هاد البروبوزيسيون الاولى كيما بغا يكون ا من زد بوغ توت ا من زد لكل ا من زد يوجد وحيد ار من 0 حتى ل ان موان 1 تلك كلاس دو ا هي كلاس دو ار باينه. علاش؟ اي ا من زد الباقي ديال القسم الاقليدي ديالو على ان غيكون تكون وحيده. شرحتها لكم في الكور ديمونطريت لكم ان القسم الاقليدي راه وحيد هذاك الشكل ديالو. دونك تما داك الار يكون واحد. دونك لكل ا من زد كاين ار وحيد اللي هو الغاز ديال ديفيزيون كيديان باغ ان، بالتالي تكون كلاس ديال ا هي كلاس دو ار صافي مزيان. جوج اذا كان عندنا ار انفيريور ستريكتومون ان سوبيريور ايكال 0 يعني كاين في هذاك يعني انفيريور ستريكتومون ان يعني كاين من 0 ل ان موان 1 هو كاين في زد. كذلك ار بريم الكلاس ديال ار كتصور الكلاس ديال ار بريم كتكافئ ان ار هو ار بريم. علاش؟ لانهم بجوجهم كاينين من 0 حتى 1 صافي. يعني خصك تفوت ان عاد ترجع لنفس الكلاس، تفوت ان موان 1 غتبقى ترجع لنفس الكلاس. اوكي دونك ار ديفيرون دي ار بريم كاين ان لي كلاس ديالهم التقاطع ديالهم هو لونسومبل فيد صافي. مثلا في زد كونسونتي باغ 2 زد عدد فردي مجموعه الاعداد الفرديه ومجموعه الاعداد الزوجيه كلاس 0 وكلاس 1 درتولهم التقاطع لونسومبل فيد مجموعه فارغه. 3 لكل اكس من زد يوجد ار وحيد تلك اكس كاينه اكس ابارتيان
كلاس دو ار هادي قلتها ديجا، لان الغيز ديفيزيون كليديان راه واحد، باقي ديال القسمه كليديان راه واحد. زد ديما كتكون هي لونيون ديال زيرو بار كلاس دو زيرو كلاس دو ان كلاس دو دو جوسكا ان موان ان شي حاجه. كذلك زد كونسونتي باغ ان زد هي لونسومبل، وكاردينال ديالو هو ان، يعني كاردينال ديال لونسومبل، كاردينال هو العدد ديال العناصر اللي كيتكون من هذاك لونسومبل. شحال العدد ديال العناصر ديال زد كونسونتي باغ ان زد؟ بيان سور كيما كتشوفو من زيرو حتى ان موان شحال كاين من تاعهم؟ كاين ان، غديرو ان موان موان زيرو بلس ان، غتعطيكم العدد اللي هو ان، يعني فيه ان ديال لي زيليمون. مزيان، هادو فقط دي زيكزومبل. كاينين دي زوبيراسيون مهمين في لونسومبل زد، في لونسومبل زد كونسونتي باغ ان زد، هادو مهمين بزاف هاد العلاقات. عندك الكلاس دو اكس بلس كلاس دو ايكغيك هي كلاس دو اكس بلس ايكغيك، وكلاس دو اكس فوا كلاس دو ايكغيك هي كلاس دو اكس فوا ايكغيك، يعني الملتيبليكاسيون اديسيون. علاش؟ كيفاش ديروا هاد القضيه؟ كيفاش تمونطخيوها؟ سامبلومون تمشي للطابلو بكل بساطه. عندكم اسيدي مثلا كلاس دو اكس او لا مثلا اكس appartient classe de classe de x هو l'ensemble des a appartenant à z tel que a est égal à x modulo n. Ou classe de y هو l'ensemble des classe de y هو l'ensemble des a يعني ولا ندير دي a appartenant à z tel que a est égal à y modulo n. إلا خدينا واحد جوج ديال العناصر، واحد كاين في كلاس دو اكس وواحد كاين في كلاس دو y، او البلاتي هي مكتوبه هنا بلاتي باش منطولش عليكم الفيديو. ويلا فوالا او نبدل لي نوطاسيون هنايا. الا كان ار هو لوغاز ديال ديفيزيون كليديان دو اكس باغ ان، و ار بريم هو لوغاز ديال ديفيزيون كليديان دو y باغ ان، شوفوا معايا مزيان. x appartient classe de R، y appartient classe de R prime. x appartient classe de R كتعني ان x تيكال R موديلو n، والاخرى y تيكال R prime موديلو n. اذا هاد الموديلو متوافقه مع الجمع، يمكننا نجمعوا طرفين بطرفين، فبالتالي تكون x بلس y تيكال R بلس R prime موديلو n، وهذا الشيء غيعطينا ان كلاس دو x بلس كلاس دو y تيكال R بلس R. صافي. كذلك عاوتاني دونك حصل الضرب نفس القضيه، الضرب راه هو نفس القضيه، اكس في y هي ار في ار بريم، وبالتالي غيكون كلاس دو اكس y هي كلاس دو ار ار بريم. دونك هاد العلاقات مهمين بزاف. زيد اسيدي كاين بعض التكنيك اللي خصكم تكونوا كتعرفوا ليهم. سمحوا لي كنتعطل لان السوري معرفتش مالو عندي. شوفوا هاد لي زيكزومبل اللي مهمين بزاف، تحتاجوا التقنيات في التمارين، تحتاجهم. المهم الاكزومبل الاول نشوفوا مثلا 4 الكلاس ديال 4 بلس كلاس ديال 2، هادشي خدام بزاف كونسونتي باغ 6 زد، هي كلاس ديال 6 اللي هي كلاس دو زيرو، لان 6 سي ديفيزيبل باغ 6، داكشي باش باقي هو زيرو. كذلك كلاس ديال 5 كلاس ديال 4 هي كلاس ديال 20، لان هي كلاس ديال 5 فوا 4، هي كلاس ديال 2، لان 20 باقي ديال القسمه ديال 20 على 6 هو 2، لان هي 6 في 3 اللي 18 زائد 2. كذلك غنشوفو ثاني 5 وكاري 4 فوا 3، دونك هادشي سي سامبل مزيان. جوج ريزولفون دون زد كونسونتي باغ 7 زد لي زيكواسيون سويفونت. هنايا غتعلموا التقنيه اللي كتقدروا من خلالها تحلوا معادلات فيهم لي كلاس ديكيفالونس. مثلا عندنا هاد المعادله، كلاس ديال جوج في اكس كتساوي واحد، كلاس ديال واحد، كلاس ديال جوج في اكس كتساوي كلاس ديال 3، اكس اس 5 كتساوي كلاس ديال واحد، اكس او كاري موان 3 كلاس ديال 3 في اكس بلس كلاس ديال 2 تيكال 0 الكلاس ديال 0. شوفوا معايا اش كديروا واحد الطابلو، اول لين فيه سطر فيه هذه ديما كتكون
كيكونوا فيها لي كلاس لي كلاس لي كلاس لي كلاس لي كلاس اللي كاينين فاش انت خدام على حسب فاش حنا خدامين دابا بزيت كونسونتي باغ 7 زد. دونك اكس يقدر يكون الكلاس ديالو يا 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6. جميع الاحتمالات كتحطهم. يعني انا خدام بزيت كونسونتي باغ 7 زد. كنتي خدام بشي عدد بشي زيت كونسونتي باغ 3 زد غتحط كلاس ديال 0 كلاس ديال 1 كلاس ديال 2 هي غادا. ومن عندنا 7 ديال لي كلاس اللي هما من 0 حتى ل 6. اش كدير باش نحلو هاد المعادله؟ خصنا نشدو كلاس ديال 2 فوا اكس. دونك ها اكس الا كان اكس هو 0 وضربنا كلاس ديال 0 في كلاس ديال 2 عطينا كلاس ديال 0 صافي. غنبقاو نضربو في 2. هنا 1 ضربناها في كلاس ديال 2 كلاس ديال 1 في كلاس ديال 2 هي كلاس ديال 2. هنا هي كلاس ديال 2 ضربناها في كلاس ديال 2 عطينا كلاس ديال 4 صافي. وبيان سور كتكتبو بحال دابا انا جاي لواحد القضيه كلاس ديال 3 في 2 6 4 في 2 8 ولكن 8 في التي هادو. دونك خصك تعاود ترجع 8 خصك تشوف ديفيزيون الغاز ديالها هو 1 على ديفيزيون كيدير باغ 7. دونك كلاس ديال 8 هي كلاس ديال 1. داكشي باش كتبنا هنا 1 وماشي كلاس ديال 8. عاوتاني 5 فوا 2 عطيك 10 10 كلاس ديال 10 هي كلاس ديال 3 بنفس الطريقه. 6 فوا 2 هي 12 وكلاس ديال 12 هي 5 لان 12 هي 7 هي 7 زائد هي 7 في 1 زائد 5. فوالا هاد السطر الاول غيخلينا نحلو هاد المعادله هادي. وغتشوفوا هنا فوقاش دابا انا شنو عندنا المعادله هي كلاس ديال 2 في اكس كتسوى كلاس ديال 1. دونك خصنا نشوفوا فوقاش الكلاس ديال 2 في اكس كتسوى كلاس ديال 1 بكل بساطه. انت كلاس ديال 2 في اكس فوقاش كتسوى كلاس ديال 1 نشوفوا ها هي. دونك الا كان اكس هو كلاس ديال 4 دونك الحل ديال المعادله يكون هو كلاس ديال 4. شوفوا معايا لونسومبل دو سوليسيون دو ليكواسيون هادي هو اس ايكال كلاس ديال 4. ونفس الطريقه بالنسبه لي زوطر نفس الطريقه يعني نفس الطريقه بلا ما نديرها صراحه نفس الطريقه بالنسبه للمعادلات الاخرين. صحت غير وحده باش كنوضح لكم. هما المعادلات الاخرى اللي بغيتو تخرجوها هما دونك هادو هما بنفس الطريقه نفس الطريقه. عندكم واحد الخاصيه مهمه دابا التيوغام 17 pour toute classe x من z كوزونتي باغ بي زد ولكن نحيدو منها كلاس ديال 0. يعني شنو هي زد كوسونتي باغ بي زد نحيدو منها كلاس ديال 0 هما كاع الاعداد اللي هما نو سون با ديفيزيبل باغ بي. يعني يا اما يقدروا يكونوا كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 حتى الكلاس بي موان 1. طيب مزيان il existe واحد كلاس y appartenant à z كوسونتي باغ بي زد موان كلاس 0 تاع النيت tel que classe de x fois classe de y est égale à 1 classe de 1. هذه خاصية مهمة. وكذلك كاينة واحد الخاصية أخرى الثانية غادي ندير لهم ديمونستراسيون بيان سور بوغ توت كلاس إكس كلاس إكغيك من زد كونسونتي باغ بي زد كاري. إلا كان الضرب ديال دو كلاس هو كلاس ديال زيرو ألوغ وحدة فيهم هي كلاس ديال زيرو. صافي يقدرو يكونو بجوج ولكن هادي أول. فوالا لا بروف. المهم باش نشوف شحال وصلت في الوقت باش مطولش بزاف دونك نقرا لكم غير هاد البروف ونشرحها لكم. بالنسبه للاولى الثانيه سهله. الاولى فيها شويه ديال التكنيك. دونك هنايا بوزاو او هي زد كونسونتي باغ بي زد موان زيرو. عندنا كلاس دو اكس ابارتيان او هادشي كيعني ان كلاس دو اكس هي من 1 حتى ل بي موان زيرو. قلت لكم قبيله حيت حنا خدامين في زد كونسونتي باغ بي زد حيدنا منها كلاس زيرو داكشي واش مكايناش هنايا. دونك با كونسيكون هادشي غيعطينا بلي الا كانت كلاس دو اكس هي او الوغ il existe واحد الالفا من 1 حتى ل بي موان زيرو تلك كلاس دو اكس هي كلاس دو الفا. واضحه قلناها قبيله لان الباقي ديال القسمه القيديه ديال اكس على بي غيكون يا اما واحد يا اما جوج يا اما يعني يوجد واحد الالفا اللي هو الباقي بيان سور ديال القسمه القيديه. تيكون تيتحقق هادشي هذا مزيان. ما تنساوش
أنه هنايا بي est un nombre premier. خاصكم تعرفوا أنه فهاد z كونسونتي باغ n z إلا كان داك ال n nombre premier عدد أولي يولي عنده واحد الخاصيات زوينين اللي هما اللي كنشوفوهم دابا. Puisque P est premier, il ne divise aucun élément de l'ensemble. Voilà, P premier. وما كيديفيزي حتى شي إيليمون من هادو لأن كلاس زيرو ما كايناش. ألوغ غيكون بي جي سي ديال بي و ألفا هو واحد. هادي خاصية ديال الأعداد الأولية. بي أولي وما كيقسمش واحد العدد ألوغ هما أولية فيما بينهم. أوكي؟ مزيان. لأنه أصلا هداك العدد ميمكنش يقسمو لأنه أولي. وبالتالي ما كيقسم حتى واحد فيهم الآخر. القاسم المشترك ديالهم هو واحد. مزيان. D'après le théorème de Bezout, d'après le théorème de Bezout, il existe y tel que Bezout. PU est égal à alpha plus alpha y est égal à A. واش كاين ان الكلاس ديال هذه كتساوي كلاس دو 1 وهاد الكلاس ديال بي يو بلس كلاس دو الفا y هي كلاس دو بي يو اللي هي كلاس دو زيرو. تبان لكم هذه بي يو بلس الفا y بي يو. والله نمشي لكم هنا كلاس بي يو بلس الفا y عندنا بي الفا تيكال ا. دابخي بوزو غتعطينا هادشي كيكافئ بلي بي يو بلس الفا y تيكال 1. يعني كلاس ديال بي يو بلس الفا y تيكال كلاس دو 1. يعني شنو يعني كلاس ديال بي يو بلس كلاس ديال الفا y تيكال 1. صافي وهادشي كيكافئ كلاس ديال بي يو هادي راه هي كلاس دو زيرو لأنها ديفيزيبل باغ بي لأن كاين بي تما. دونك غتبقى لنا الفا y كلاس دو الفا y تيكال 1. يعني كلاس دو الفا فوا كلاس دو y تيكال 1. فوالا وهادشي كيعني أن كلاس دو إكس لأن بما أن كلاس دو ألفا هي كلاس دو إكس نقدرو نعوضو كلاس دو ألفا بكلاس دو إكس فهادشي يعطينا ريزولتا. دونك باغ سويت أون هاد القضية. بالنسبة لكلاس الثانية إلا كان الضرب ديال جوج ديال لي كلاس هو كلاس ديال زيرو ألوغ وحدة فيهم هي كلاس ديال زيرو ها هو ديمونستراسيون ديالها ساهلة. هادشي كيعني كلاس دو إكس في كلاس دو إكغيك تيكال كلاس دو زيرو. هادشي كيعني أن إكس فوا إكغيك تيكال زيرو ونديرو بي. يعني ils sont divisibles par P. C'est-à-dire P divise X ou Y. Ou P premier, mais comme P premier ou qui divise X fois Y, alors P divise X ou P divise Y. يعني خاصية الأولية. واش كيعني أن X تيكال كلاس 0 أو لا Y. X كلاس دو X هي 0 ولا كلاس دو Y هي كلاس 0. فوالا. هادشي اللي كاين. Donc c'est important à dire l'application de la cryptographie. فيديو الجاي غنديرو سيستيم دو نيميراسيون. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. كان معكم زكريا بويشة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.